انا بقدر امشي له، لكن ولد صاحبنا. لا، ولده ده خلوه علينا. خلاص يا اخواننا، خلاص يا اخواننا، أقول لكم حاجة كلام. الطاهر، حاجة الطاهر بنمشي له. حاجة الطاهر ده أي. خلوه علينا. خلاص ما يرسلك بعدين. اتفقنا؟ لا، اتفقنا. قولي لي مبروك. المبروك شنو؟ قولي مبروك، اشترينا البيت ملك. ايوه، جيت لي. ايوه، انا داير من بيوت اللي ايوه، تاني ما في بيوت ايجار، اشترينا البيت ملك وبتراب القروش. بكم؟ ب5 مليون جنيه بس. بس؟ وفي نص البلد. انا ده كله ما بيهمني. وقالوا يا الطاهر يا اخوي، الجار قبل الدار اهم حاجه، اللي بيقضي الغرض الحله لازم يكون فوق شفع بترسله. داير الرسيلة، داير المراسيل. نحن طالما اشترينا البيت اللي بنرسله بنلقاه. الحمد لله اشترينا البيت الجديد ده، وعندنا هسي بقى بيت ملك، وطلعنا من بيت الإيجار. اشتريناه بتراب القروش ب5 مليون جنيه بس. يا الطاهر يا ود امي، قالوا لي خزي يا حسن. كيف؟ البيت ده يا الطاهر ما مسكون. ها؟ السمع ضاني ما انا فسدت السرير اللي شافي حجام حكم بحلام الشيخ. سمعت الشافع يقول شاف في البيت ده؟ الشافع برا، العريس صار من جنب كده، يعني جاي دلوك له خشم باب الشارع بس نفسي البيت ده مسكون يا الطاهر. انا امبارح جبت حجرين لكن اكلتهم طنشت. الحجرين بس معناه اصوات، لا بعرف المرابعين، لا بعرف النسود، لا بعرف الناس. غاية بسمعوا في البيت ده اسكت ساكت منه. هو قالوا البيت ده مسكون، لكن من ناحية مسكون مسكون، بس نحن يعني شيل بيدك. دي شنطتك انت؟ ما انا عندي شحطه وشحطه سيدي. انا ما عندي شنطة كاروهات زي دي. خلي بالك، شنطة الشيطان مسافر. وقع عليك. اوعى، شوف يا شيطان، شوف، انا بكلمك بكلام واضح، بكلمك بكلام واضح. انا البيت ده اشتريته ب5 مليون جنيه وما بطلع منه. مش تكركب لنا بالحلل وتطلع لنا بشنطك. البيت ده بيتي، يا علي يا انت. سكتي سكتي، اسكت حسك. انا كان ماشوم وشقية وخلق الله بتترسل لي، امسك لي انا شيطان. اسكت، امك رسلتها، الله يعزاك ويعزى امك. سكتي. عمك حاجة الطاهر سكننا في البيت المسكون. خلاص تلاقي عمك حاجة الطاهر لما فيه شيء طاير رسه وليك بالشوارع. لا لا لا، جيت شنو؟ الحلة الحلة بلا. اسمع، منه لما لك تعرف في شيطان يطير له مراسيل في راسه. ولا الباب فتح، الباب فتح. كرهت لي انا يا مدى، كرهت لي الشيطان الجسر. انا الشيطان اترسلت، قاعد 25 سنة جوا البيت ده ما في جار رسل لي. سكنت في شجرة العلامة وسكنت في خرابة تجي البلدي امشي الشجر. انا جاي امشي الشجر اجيب الدكوة والطماطم ودكوتي. انا الشيطان اترسل، ان شاء الله تموتوا. انا اترسل الشيطان. من كان بكيت كان وقعت كسرت رقبتك. خش برسلك، اوعك تتغشى، اوعك البني ادم بكراعين يغشك ويديك الطماطم المكسره.